واش راكم؟ كي راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كاع غاية وانتم تشوفوا في la vidéo هذه. توحشتكم بزاف بزاف، توحشت نهضر معاكم، توحشت نحط تليفون نبدا كاميرا نبدا نفيلمي نبدا نمونطي même. توحشت هاد les vidéos. عندي شحال ما بنتش، كانوا عندي شوية تاع ظروف، mais راني نبان في الانستغرام. اذا كان ما كنتش تشوفوا les vidéos هنايا donc راح تلقاوني automatiquement في الانستغرام. حنخلي لكم الانستغرام تاعي هنا في l'écran. Donc la vidéo تاع اليوم راح تكون على روتين مسائي. كما كنتو شفتوا وريت لكم كيفاش درت تنظيف chambre تي. Après رحنا درنا قهوة تاع عشية، après طلعت la chambre تاعي وبديت نسقم في la valise. كيما كنتو تشوفوا دوكا راني نسقم، جبت une trousse de maquillage وراني ندير فيها. جبت crème hydratante، جبت BB crème، جبت anti-solaire نتاع Vichy et Beauty Blender. وجبت fard à joues تاع كل يوم راكم تعرفوا، مع ال pinceau تاعه، مع ماسكارا والايلاينر تاع كل يوم راكم تعرفوا الصيوفي، و rouge à lèvres وال vernis اللي نسحقو. جبت هنا تاني une trousse de toilette. هنا جبت هذه تاع Shein parce que عجبتني، جاية pratique وكبيره تحكم لي. Donc جبت gel douche، جبت شامبوان، هذه كانت خاوية غسلتها وشللتها وعمرتها بشامبوان هكا باش ما يرفدليش بزاف place. La brosse bien sûr وال parfum تاعي اللي نسحقها كل يوم. Anti-solaire هذيك تاع le corps نسحقها في البحر ولا شي حاجة، plus brosse à dents dentifrice، plus sérum تاع الشعر، papier mouchoir، baume à lèvres، هذا démaquillant، وهذا vitamine C تاع contour des yeux. Et enfin Papulex mon produit préféré، ديتو مع la brosse تاعو، plus coton disque و les épingles او نسحقهم. Donc حكمتهم كامل ودرتهم في هذيك ال sachet وغلقت عليهم. OK نبداو بسم الله بالقش اللي راح نديه معايا. Bon راح ندي هاد l'ensemble جاي vert militaire، حاجة خفيفة حاجة صيفية. Plus هاد la robe bleu nuit مع la ceinture تاعها. نروح للقش تاع الدار. انا هنايا ديت لبس تاع دار plus بيجاما وهذا ما كان. Et enfin قش تاع البحر. بالنسبة les sacs ديت هكا sac في البيج وديت sac noir في ال gris la marque تاع شانيل. درت حاجة مليحة كي ديت deux sacs parce que واحد تقطع لي شوية. Donc هادو هما العفايس اللي ديتهم. Même la valise ما ديت وحده بزاف كبيرة باش ديرونجينا، ولا ما ديت وحده صغيرة بزاف تاني باش ما ترفدليش صوالحي. Donc ديت وحده حسابي حساب روحي. بالنسبة لل sac اللي نديه معايا انا خيرت sac à dos باش يكون يحكم لي كل شيء، باش يكون voilà كيما راكم تشوفوا نوسعو كيما نحب ونضيقو كيما نحب. Donc ديتو هو. واخيرا القش اللي نروح به خيرت حاجة تكون confortable بزاف بزاف، اللي هو un jeans مع liquette مع la ceinture تاعها ومع basket، وهذا ما كان. Et voilà la vidéo تاع اليوم، j'espère تكون عجبتكم. ما تنساوش تقولوا لي في les commentaires رايكم وين راح نروح. وهذا ما كان، نشوفكم في la vidéo الجاي ان شاء الله. bye bye.